السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير دايما. أدعو الله للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. بالألوان اللي أمامنا دي ألوان أكريليك، ألوان بلاستيك، ألوان مائية. هنرسم النهاردة طريق محفوف بالنخل والنباتات. طريق جميل. رحلة إن شاء الله تكون جميلة وتكون ممتعة ويكون فيها النفع ومعلومات جميلة في فن الرسم التشكيلي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مساحات النباتات على حافتي الطريق بنحددها، وحددنا مساحة الطريق. وضعنا الأخضر بالشكل ده، أخضر فاتح طبعا، ده هيكون خلفية النخيل. ووزعنا بفرشة تانية الأخضر ده بالشكل ده. وبين النخيل القريب، بين سقان النخيل وبعضها، بتظهر أوراق النخيل اللي في الخلفية، الأوراق البعيدة، وبنعملها باللون الأخضر الفاتح، الأخضر الرصاصي، الأخضر السماوي، كي يبدو بعيد وتكون الضبابية على هذه الأوراق من بعيد. شكل أوراق النخيل ننتهي منها سريعا، حتى الظلال نفسها بشكل ضعيف، لون ضعيف، وما هي إلا خلفية للسقان القريبة اللي احنا نعملها حالا إن شاء الله. دي السقان البعيدة، وبعد كده هنعمل السقان القريبة. لو خدنا بالنا من هذه المراحل، المنظر بيبدو في الآخر قد يكون يعني يبدو صعب، ولكن لو شفنا المراحل دي واتبعناها هننفذ المنظر بشكل سهل وبسيط. فقط نتبع الخطوات ونضع الألوان بالشكل اللي احنا شايفينه ده، ونراعي ما نقول. يعني الألوان البعيدة بتكون ألوان باهتة، ألوان ضبابية، ألوان رصاصية، ألوان فيها السماوي. وكلما اقتربنا كلما كانت الألوان أقوى، وده اللي هنشوفه إن شاء الله بعد قليل. بنحاول ننتهي من الخلفيات البعيدة كي ننتقل بعد ذلك للعناصر الأقرب. انتهينا من الخلفية، نبدأ في العناصر الأقرب. في قريب وفي أقرب. سقان النخيل هذه قريبة هكذا، ولكن هناك سقان أقرب هتكون بحجم أكبر. طبعا دي أعلى شوية، ولكن لسه أوراقها باينة، أوراقها أطراف الأوراق من تحت باينة، ولكن في سقان هتكون أقرب جدا
مش هيظهر منها غير السقام فقط. وطبعا العناصر الأقرب بتكون لها الملامح أوضح شوية. وآدي السقان الأقرب على الإطلاق، كبيرة، حجم كبير، وهيكون فيها الملامح أوضح بشكل أكبر من السقان اللي وراها يعني. لون بني متوسط، ولكن هنضع عليه أضواء وهنديله برضو ظلال لون أغمق شوية، بني أغمق شوية من ناحية الشمال، لأن الإضاءة عندنا في المنظر النهاردة من ناحية اليمين. بندي الإضاءة من ناحية اليمين زي ما احنا شايفين أهو. حطينا اللون الوسيط وآدي إضاءة، وسنضع ظلال إن شاء الله، ولكن بعد ما الألوان تجف شوية هندي جسر أو خط باللون البني الأغمق شوية من ناحية الشمال، ونوزعه برضه من قريب الملامح وشكل سقان النخيل. العنصر الأقرب بتكون الملامح فيه أوضح شوية. والآن نضع حزم الحطب الناشف. البساتين محاطة بالحطب الناشف، حطب الذرة أو حطب البوص، محاطة بهذه الحزم. فشكلت معانا الشارع اللي احنا بنرسمه ده. الحزم دي بندي لها بشكل مبدئي اللون اللي معانا، اللون البني الفاتح خالص، وبالبني الغامق هندي بعض التشريح على اللون ده بعد ما ننتهي، وبتشريح بلون أفتح هندي الأطراف، فيشكل معانا الحزام ده أو السور اللي احنا بنرسمه ده. لون وسيط، الآن بندي اللون الوسيط، ثم بعد ذلك لون أغمق ولون أفتح، ده اللي هنشوفه مع بعض إن شاء الله تعالى. طبعا السور ده مداري الأشجار، فاحنا هنعمل الأشجار الأول، أشجار النخيل، الأوراق والسقان. هندي اللي ورا السور ده الخلفية أو اللي خلف السور ده هنرسمه الأول، وبعد كده نرجع للسور تاني ندي ملامحه اللي هي الأضواء والظلال. كما تعودنا ننتهي من البعيد ثم بعد ذلك القريب، كي يعني نشتغل في القريب بشكل سهل وبسيط وبدون إعاقة. خلاص انتهينا من الخلفية. ونفس الكلام في النخلة اللي احنا بنعملها دي، هندي الأوراق العشوائية اللي هي خلفية بشكل سريع بدون ملامح. أما الأوراق القريبة هنهتم بيها شوية ونهتم بتفاصيلها شوية، لأن هي اللي باينة وظاهرة أمامنا. بننتهي من الخلفية علشان نشتغل في الملامح المفصلة اللي هي الجريد القريب. ده جزء من نخلة قصيرة ظاهرة من خلف السور، سور الحطب. طيب النخلة اللي احنا عملناها دي انتهت؟ طبعا لسه ما انتهتش.
ولكن احنا طبعا في نخلة أقرب اهي، قصيرة برضو لها أوراق، ولكن احنا بننتهي من الخلفية البعيدة. يعني شفت اللون الأصفر اللي أنا حطيته ده، اللون ده الأوراق اللي ورا النخل، الخلفية البعيدة، المتخللات اللي بين هذه النخيل هكذا. وبعد كده هنأتي لوضع ملامح النخل القريبة. هذا النخلة القريبة هندي برضو أوراقها بشكل سريع، اللي هي الخلفية، خلفية الأوراق نفسها، الكتلة، كتلة النخلة نفسها. وبعد ما ندي كتلة النخلة نفسها نبدأ ندي أوراق الجريد القريب بشكل مفصل وأدق. مرحلة الجريد القريب أهو، تابع معايا ولاحظ. طبعا في أشجار بعيدة وأشجار قريبة. بنزود هنا الظل شوية في الخلفية، خلفية النخلة اللي احنا هنعملها وهنبدأ رسمها بعد قليل. ادي الظلال بزيادة شوية، لأن الأوراق القريبة هتكون فيها لون فاتح شوية، فاللون الداكن بيظهر معاك اللون الفاتح اللي احنا هنعمله في القريب. سقان النخل كنا قلنا هندي ظل لسقان النخل من الشمال هكذا. الآن هذا الظل. طيب ليه ما اديناش الظل على طول؟ لأن الألوان يعني كانت طرية، انتظرنا حتى جفت الألوان وبعد كده نضع الظلال بشكل سهل هكذا. بعض الأوراق الظاهرة من خلف السور. لسه السور اللي معانا ده لسه طبعا ما انتهيناش منه، هنرجع له تاني، ولكن بعد ما ننتهي من العناصر البعيدة. شفت بدأنا الجريد النخل القريب نشتغل فيه بشكل أدق شوية، ولكن بعد ما وضعنا كتلة النخلة الخلفية. اللون نفتحه شوية عشان يظهر. شفت الخلفية الغامقة اللي احنا وضعناها هي اللي ظهرت أوراق النخيل اللي احنا شغالين فيها الآن. وآدي الإضاءة على بعض الأوراق. بمجرد ما تدي عود أو عودين بالملامح خلاص ظهرت معاك النخلة، وكأنك اشتغلت فيها كلها بدقة. طبعا الخلفية، خلفية النخلة أو كتلة النخلة، عملناها بشكل سريع وعشوائي باللون الغامق. والآن الأوراق بنضعها مجرد ما حطينا عودين أو 3 خلاص ظهرت ملامح النخلة معانا
بشكل سريع. طبعا الناحية الشمال فيها الظل، حتى عيدان النخل أو جريد النخل اللي هو اليم الشمال باللون الغامق، اللون الداكن مظلل، مع الخلفية اللي احنا وضعناها والمتخللات باللون الأصفر. ظهرت الشغل كمل بعضه وبدت وكأنها نخيل بعيد ونخيل قريب بشكل واقعي. وحصلنا على الكلام ده بالضربات السهلة البسيطة اللي احنا شفناها مع بعض. خطوات لو ركزت فيها واهتميت بيها هتريحك جدا في رسم هذا العنصر وهذه الأجواء، أجواء النخيل والمتخللات وزحمة الأشجار. بدأنا نشتغل في السور الآن، شغالين براحتنا، بنطلع بأطراف الأوراق الجافة بشكل سهل، حتى لو جت بعض الأطراف على العناصر الخلفية ما يزعلناش خلاص. هنا المتخللات المضيئة من وراء الأشجار بنبين في بعض البقع وبعض الأماكن الخلفية اللي وراء المضيئة، علشان نبدأ أيضا نعمل ملامح السور اللي معانا. حزم البوص الناشف أو عيدان الذرة الناشف هكذا. بضربات سريعة بشكل رأسي من فوق لتحت أو من تحت لفوق تظهر معنا هذه الحزم وهذا السور اللي معانا. غمجنا بعض الأماكن وبلون فاتح تاني هكذا. وتحت طبعا في نباتات في الجانبين طالعة بشكل عشوائي. النباتات بنضع باللون الزيتي الغامق وبنضرب باللون الأخضر الفاتح فوق اللون الغامق، فبتظهر معنا النباتات بشكل جميل وسريع جدا. بنأسس للنباتات وفي الناحية التانية برضو بنأسس للنباتات باللون الزيتي. طبعا الجزئية دي فيها زي ما تقول جناية أو مروة، حددناه باللون الغامق اللي هو الجزئية العميقة، وبعد كده باللون الأفتح شوية هكذا هنا وهناك. واللون الغامق اللي احنا حطيناه ده محافظين عليه الجزئية العميقة. المكان ده مصرف أو جناية، قناة اللي احنا بنروي بيها، أو مصرف فاصل بين قطع الأرض وبعضها. وطبعا لسه النباتات دي هنضع عليها باللون الأفتح شوية، ولكن بعد ما نضع بعض الظلال والأضواء على الطريق. لون الطريق واضح من قريب، ولكن كلما ابتعدنا كل ما كانت اللون أفتح واللون
أضعف. نضع أضواء وظلال سريعة كده على الطريق، وبعد كده بندمج هذه الأضواء وهذه الظلال في بعضها، وخاصة بنبين الأضواء والظلال واضحة شوية في الأماكن القريبة، أما البعيد يبقى بدون ملامح. بقع ضوئية متفرقة، إضاءة الشمس من بين الأغصان والأوراق. طبعا احنا أسسنا للنباتات على حافتي الطريق، وسايبين اللون يجف شوية إلى حد ما. بنضع ظل للنباتات نفسها، بنزود الظل في بعض الأماكن، وبعد ما تجف الألوان إلى حد ما بنضرب باللون الفاتح الأخضر الفاتح ضربات بشكل عرضي، فتظهر معانا سريعا هذه النباتات. بعض الملامح في الصور اللي معانا. شفت الأطراف بتطلع على النخيل اللي ورا بشكل سهل، فبتدينا بذلك وبتشكل معانا البعد، أشياء ورا أشياء. فتحنا النباتات، ولكن هنضع جسور ظل سريعة هكذا توضح يعني مجسم هذه النباتات. وبعد ما حطينا الألسنة والظلية دي بندمجها بشكل سريع على الأرض وعلى النباتات نفسها، ونبدأ نزود الأخضر تاني هكذا. فالألسنة دي مديالنا يعني ادت لنا الواقعية اللي احنا بنشوفها في مثل هذه الطرق والعشوائية، عشوائية النباتات على حافتي الطريق هكذا، وعلى جسري المصرف اللي هو فاصل بين الطريق وبين الأرض، ومحافظين على عمق المصرف غامق باللون الزيتي هكذا كي يعطيك المصداقية إن هنا فعلا جزء عميق المصرف الفاصل. وبعض البقع الضوئية اللي نزلت على النباتات بلون مناسب للنباتات، أخضر فاتح شوية. نضع هذه الأضواء لتنتهي الرحلة النهاردة. يا رب نكون استفدنا، ويا رب نكون استمتعنا بهذه الأجواء الجديدة، وكعادتنا كل الدعوات الطيبة لكم. أدعو الله تبارك وتعالى لكم بسعادة الدنيا والآخرة، وأخص بالدعاء هؤلاء المتفاعلين، هذه القلوب الطيبة المعطاءة. شكرا جزيلا، جزاكم الله خير الجزاء، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.